صباح الخير. مادة الإحصاء 2 أسهل بكثير من إحصاء 1. يعني الإحصاء 1 كان فيه شوية تفكير، كان فيه بده يعمل عينة، بده يعرف أي عينة بده ياخذ، شو بده يعمل، شو بده يساوي. بس الإحصاء 2 في فورمولا ما نطبق عليها، نحفظ الفورمولا أو نكتبها على إيدنا ونطبق عليها مثل ما هي، ما في شيء بده تفكير، والسؤال بيجي واضح. يا إلا بيسألك هيك هيك هيك، من السؤال تعرف الفورمولا شو هي. أول درس هو جدول الاقتران ومعامل الارتباط. الإحصاء 1 كنا عم ناخذ جدول لمتغير واحد، عدد الأولاد، شو بيشتغل، أي صف، إلى آخره. هلا ما ناخذ جدول في بقى متغيرات، بس حل السؤال بيكون أسهل من السؤال الأول، أسهل من الفصل الأول عفوا. رح نشوف كيف. ما رح فوت بالشرح وكيف بيعملوا الجدول وهيك، عشان هو دائما بيجي الجدول معمول. رح فوت دغري بالمثل. هيدا المثل، هيدا المثل. عندنا هيك بيجي شكله الجدول. كلكم شايفين؟ ما انا بكتب على اللوحه بقى الجدول. اوكي. بيجي عندنا هيك شكله الجدول. هون في متغير وهون في متغير. انسوا اخر صف واخر عمود. انسوا. بيجينا الجدول هيك لهون. هون عم يحكي لنا الجدول انه البيانات التالية تمثل علامات الطلاب السنة الأولى في إحدى الجامعات في 4 اختصاصات. طيب، العلامات هي متغير، أكيد مش كل العلامات نفس الشيء، كل واحد علامته شكل. والاختصاص كمان بيتغير، مش كل الاختصاصات نفس الاختصاص. يعني عندنا اقتصاد، عندنا علوم، عندنا تاريخ، عندنا اجتماع، والعلامات عندنا من 0 ل 7، وعندنا من 7 ل 10، ومن 10 ل 12، ومن 12 ل 15، ومن 15 ل 20. تمام؟ هلا ما نعرف نحن الطلاب، عدد الطلاب اللي مقسمين على هدول العلامات والاختصاصات. كيف يعني؟ إذا نحن جينا ونقرا الجدول، إذا بدنا نقول كم طالب فيه أو لا، كم طالب بالاقتصاد ماخذ بين 12 وال 15. بنطلع على الاقتصاد، ننسى كل شيء تحته. بنطلع على 12 و 15، 12 و 15 والاقتصاد 67 طالب. كم طالب ساقط بالاجتماع؟ باختصاص الاجتماع ساقط يعني تحت ال10، معروف بكل العالم. تحت ال10 ساقط. عم بنطلع تحت ال10، بنطلع بالاجتماع 45 و17، هي هون اثنين تحت ال10، بنجمعهم هون بيكونوا هون اللي ساقطين تحت ال10. عفوا بالاجتماع. طيب، إذا بدنا نقول كم طالب ساقط بكل الاختصاصات، يعني تحت ال10 جميع الاختصاصات كم طالب فيه اخذ تحت ال10. كمان بنطلع فوق، ما عادش بنطلع فوق ال10. هيدي معناتها 10 وطلوع، هيدي معناتها 10 ونزول، كله بنطلع تحت ال10. هيدول هن عدد الطلاب اللي ساقطين بكل الاختصاصات. طيب، احنا فينا بلا ما نقعد كل شوي نجمعهم ونعملهم، فينا نسهل على حالنا. اول ما نشوف الجدول بنزيد صف ونزيد عمود. الصف هون بنحط له توتال وهون بنحط له توتال. هيدا التوتال لشو؟ هيدا اللي بكل الاختصاصات، او انسوا الاختصاصات، بنطلع هون من 0 ل 7 كم طالب اخذين من 0 ل 7 بالاقتصاد وبالعلوم وبالتاريخ وبالاجتماع؟ 215. طيب كم طالب اخذ من 7 ل 10؟ 100. ساعتها اذا سالونا كم طالب ساقط بكل الاختصاصات بنقول 215 زائد 100. سهلنا بلا ما نقعد نجمع على الكالكوليتر كل هون، نجمع بس هيدي وهيدي. وصلتوا الفكره؟ تمام؟ طيب، هيدا شو بنستفيد منه؟ هيدا فينا نعرف منه كم طالب في بالاقتصاد. مثلا اذا سالونا باختصاص الاقتصاد كم طالب اخذ من 0 ل 7، شو بنعمل؟ او قد ايه نسبة الطلاب اللي اخذ من 0 ل 7؟ بنطلع نحن هدول كلهم طلاب الاقتصاد، نحن جامعين وطالعين 275 بس مسجلين بالاقتصاد. قد ايه كم طالب اخذ من 0 ل 7؟ قد ايه نسبتهم؟ 102 هن عددهم، نسبتهم 102 على 275، تطلع نسبة اللي اخذين تحت السبعة. وصلت؟ تمام. إذا ما نعرف نحن مجموع كل الطلاب قد ايه عددهم، فينا طريقتين. فينا نقعد نجمع 45 و34 و34 102 و45 كلهم لهون هيك. فينا الصوم لكن وفينا هيدي زائد هيدي زائد هيدي زائد هيدي زائد هيدي. هذول عددهم كلهم. صح ولا لا؟ وفينا هيدي زائد هيدي زائد هيدي زائد هيدي. يعني هيدول الصم تاعتهم ايكوال للصم تاعت هيدول اللي هي 653. دائما اخر ثاني بالجدول هون هي بتكون مجموع كل الطلاب. قد ايه عدد الطلاب؟ هلا اول شيء مش طيب،
إذا سألونا بكافة الاختصاصات بكل الاختصاصات كم طالب آخر من 10 ل 12؟ مين بيجاوب؟ خلص جاوب 10 12 كافة الاختصاصات بكافة الاختصاصات تجمع الاثنين 10 30 حتى أعمل 140 درجة تطلع النسبة نسبتهم مئوية. طيب إذا سألونا نسبة طلاب اللي باختصاص الاقتصاد جايبين من 15 ل 20 مين بده يجاوب؟ من 12 طالب، طب نسبتهم كيف؟ بالاقتصاد بالاقتصاد. مجموعة الاقتصاد عشان مجموعة الاقتصاد. يلا هلا حل الأسئلة، كلكم فهمتوا شو فكرة هيدا الجدول؟ عرفنا كيف نقرا الجدول؟ هيك إذا ما نقرا هيك بنكون عم نقرا علامات واختصاص واحد، إذا هيك بكل الاختصاصات وعلى علامة واحدة. طيب السؤال هون جاي، حدد المجتمع الإحصائي المتغير ونوعه. طيب المجتمع الإحصائي هو طلاب السنة الأولى، احنا عشان ندرس على الطلاب وعم ندرس علاماتهم واختصاصاتهم. متغيرات شو هن؟ أول متغير العلامات مثل ما قلنا قبل شوي، وثاني متغير الاختصاص. العلامات هو أرقام، يعني كمية متصلة. مضبوط ولا لا؟ هدول كمية متصلة المفروض تكون يعني اللي مش قاري الإحصاء واحد يقراه، سهلين كثير. والاختصاص لأنه اسم، نوعية اسمية، مش مرتبطين ببعض الأسماء. طيب حدد عدد الطلاب. كيف قلنا بنحدد عدد الطلاب؟ أي خانة بالجدول إذا عملنا الصف والعمود الجداد؟ التوتال 653 أو نجمعهم كلهم إذا مش عاملين هيدا، بس لقيتوا مش حدا يزيد هدول أول ما تشوف الجدول قلنا بتزيدوا هيدا اللي من أول وآخر صف، آخر عمود، ماشي؟ بس مش اللي بيزيدهم بيقولوا له حدد عدد الطلاب يرجع يجمعهم معهم، لا هو جامعينهم نحن، يعني يا بنجمع هول يا الصف الاخير يا العمود الاخير يا بنجمع هوليك كلهم اللي بالنص. تمام. بس انت فيك تستعين باللوح لحتى تكون يعني عم تكتب معنا او ما هون كلهم عم الجدول. طيب ما هو عدد الطلاب المسجلين في اختصاص علم الاجتماع؟ في علم الاجتماع كم طالب مسجلين؟ ريما. مظبوط 63. طيب ما هي النسبة المئوية لطلاب الاقتصاد؟ ايه هذا الاقتصاد. ما هي النسبة المئوية لطلاب الاقتصاد؟ كيف نجيبها؟ 275 على التوتال كده عدد الطلاب. مظبوط ضرب 100. مظبوط. ما هي النسبة المئوية للطلاب الناجحين المسجلين في اختصاص التاريخ؟ هذا اختصاص التاريخ، ونطلع بس يسألونا في اختصاص التاريخ بنطلع على التاريخ، ننسى كل اللي فوق، بنطلع على فوق. ما هي النسبة المئوية للطلاب الناجحين؟ النسبة المئوية للطلاب الناجحين المسجلين في اختصاص التاريخ، طلعنا بالتاريخ. الناجحين عشان نطلع بعد 10 يعني 5 و1 و3 قد ايه عددهم يعني 9 على قد ايه على 653 ولا على 55 مظبوط ضرب. ما هي النسبة المئوية للطلاب الراسبين في الاختصاصات كافة؟ احكي لي اياها قبل شوي. بالاختصاصات كافة يعني بنطلع بس على العلامات من الصفر لل10 اوكي؟ يعني تحت ال10 جمعوا 100 زائد 215 على 653 ضرب 100. طيب حدد الاختصاص الذي يحصل على أعلى نسبة تسجيل. يعني عدد طلاب أي اختصاص في أكبر عدد طلاب؟ اقتصاد 275 هذا هو الجواب. يعني إذا جانا هيك جدول يا ريت يجينا هيك. وهذا عدد الاسئله اللي بينطرح يعني من الاسئله اللي ممكن هو بينطرح. بس سؤال هي بالحل بهمك نكتب ولا المهم ايش بهمنا نكتب؟ لا بهمنا نكتب. بس تكتب تبين فهمان. اما تكتب القاعده وتشرحها واخشى تقول لك هذه النتيجه هي كذا وكذا. حب اللعن. طيب سألت سؤال، حدد الاختصاص الذي يحصل على أعلى نسبة مئوية في الرسوب. اختصاص محدد ما نجيب نسبته المئوية للرسوب، يعني كيف؟ قلنا الاختصاص اللي فيه أكثر نسبة رسوب. بنطلع أول شيء ننساه كله. بنطلع تحت ال10 وكل اختصاص باختصاصه. الاقتصاد قد ايه؟ جمع هول على قد ايه؟ على 275 ولا على 673 53
ضيعت. طيب شو السؤال هو؟ انا اصلا وصلت لهون. السؤال هو حدد الاختصاص الذي يحتوي على اعلى نسبة رسوب. اول شيء حدد الاختصاص. ما أي اختصاص، مسألة الاختصاص، يعني بكل اختصاص ما نشوف نسبة الرسوب قد ايه وبآخر شيء بنقارنهم أي على بعض. هذه يطلع الجواب هي 102 هولي تحت ال10 على عدد الاختصاص بس، مش على العدد الكلي، لأنه مش بكافة الاختصاصات، بكل اختصاص ما نشوف النسبة المئوية للرسم. تطلع آخر شيء بيطلع على الاجتماع كلهم صابين الاجتماع. طيب ماشي الحل هون؟ تمام. ما هي العلامة الأكثر شيوعاً، يعني المنوال بدنا لطلاب اختصاص التاريخ؟ نطلع على التاريخ. من العلامة الأكثر شيوعاً باختصاص التاريخ، يعني أي علامة هي اللي أكثر أخذوها. 20 10 0 100 ما بعرف. لا تحت ال 20. بنطلع بس على التاريخ. ما عادش ما نطلع بالاختصاصات الثانية، شو بنعمل؟ نجي على اللغة. أنا متذكر كيف بنعمل منوال؟ هنا. متذكر كيف بنعمل منوال؟ طيب. نحن صار بدنا بس اختصاص التاريخ. بنطلع على اختصاص التاريخ. متغير شو هو؟ بالطول، اوكي؟ ما عادش في كذا متغير. في عندنا باختصاص التاريخ أي علامة أكثر شيوعاً. بنحط علامات. قد ايه عندنا العلامات؟ طيب